سلام خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم فيديو جديد وأخبار جديدة على القناة. اليوم هذا الفيديو جيت نديرو بعد ما شفت واحد الرابور المغربي اللي خرج على الصمت ديالو وكتب تدوينه للحساب ديالو في انستغرام، كيقول بما هو راه ماشي هو اللي قتل بدر، غير اشاعة طلقوها عليه. وهذا اللي قتل بدر راه هو واحد ولد الفشوش اللي بواه مقاول في الدار البيضاء. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. هاد المجرم، هاد القتال اللي داز على ضرب بدر حتى طاح، وملي غيب داز عليه بالطوموبيله وعاود رجع عليه مرة اخرى، داز ليه على الراس ديالو. حسبي الله ونعم الوكيل. وخرجت بزاف ديال الاشاعات على الرابور المغربي، هاد المغني، كيقولوا بما هو اللي قتلو. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. وهو خرج على الحساب ديالو انستغرام وكذب هاد الاشاعات اللي طالقين عليه. قال كيقول بما هو راه ما عنده حتى شي علاقة ببدر، وما كيعرفوش وما عمرو ما شافو كاع، وهما حطوا عليه هاد الاشاعات وطلقوا عليه بما راه هو قتل بدر. هاد البدر، هاد الشاب المغربي اللي باقي في مقتبل العمر، اللي كيقرا الدكتوراه، كيوجد الدكتوراه، ورزوه في الام، رزوها فيه، رزو الام فيه. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. الله يرحمه والله يثبته عند السؤال، والله يرحم جميع موتى المسلمين يا ارحم الراحمين، والله يصبر الاهل ديالو، والله يرزق الميمه ديالو الصبر اللي تشوات في الكبده ديالها. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. هادشي اللي غادي نقول. الله يعمر ربي ياخذ الحق في المجرم اللي دار هاد الفعلة. وهاد كيحكموا على الواحد بالمؤبد. الا قتل ما خصهاش تكون هاد المؤبده، واحد خاصو قتل خاصو تا هو يتقتل، صافي. هادشي اللي كاين، وكاينه في الدين وكاينه في القران، بما الواحد لا قتل كما كيقول القران خاصهم يطبقوا كلام الله، خاصهم يطبقوا كلام الله. القصاص راه كاينه في القران، القصاص من المجرم. هادشي اللي بغيت نقول لكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.